Premier chapitre introductif. أول حاجة نشوفوها la définition de la fiscalité. Ka définition, la fiscalité est une discipline qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux. ممكن نقولوا بلي لا فيسكاليتي هي مجموعة من القوانين ولا القواعد اللي كتسير العلاقات المالية ما بين ليطا من جهة اللي هي الدولة و لي كونتريبيابل من جهة اللي هما الأشخاص الملزمون بأداء الضرائب à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux عن طريق مجموعة من القطاعات الضريبية. لي prélèvements fiscaux كمثال لامبو. نزيدو نوضحو هاد الصورة أكتر. عندنا ليطا من جهة وعندنا لو كونتريبيابل من جهة. لو كونتريبيابل كيخلص مجموعة من الضرائب ولا كنسميوه لو غودوفابل. هاد الضرائب اللي كيخلص هاد لو كونتريبيابل كتجمعهم ليطا وكتعاود توظفهم في مجموعة من القطاعات، سواء قطاع الصحة يعني كتبني المستشفيات مثلا، ولا كتقاد مجموعة من الطرقات، القناطير. الى جينا نشوفو هادشي كامل في اخر المطاف غادي يستافد منه عاوتاني لو كونتريبيابل، يعني بحال اللي كتوجد ليه واحد البيئة جيدة باش يقاد المهام ديالو. ندوزو لي فونكسيون دو لا فيسكاليتي. نبداو بروميير فونكسيون اللي هي لا فونكسيون فينانسيير. La fiscalité permet à l'État d'avoir des ressources afin de financer les dépenses publiques. عن طريق لا فيسكاليتي كتمكن الدولة باش تجمع مجموعة من الموارد اللي من بعد تخلص بها لي ديبونس بيبليك. نشوفو هادشي كامل سو فورم غرافيك. ليطا ممكن نقسموه على دو بارتي. بالنسبة للإيطا عندها مجموعة من لي ديبونس. للإشارة عندنا دو تيب ديال لي ديبونس. لي ديبونس دو فونكسيونمون نفقات التسيير. ناخدو دي زيكزومبل. بالنسبة للإيطا عندها مجموعة من المجالات اللي خاصها تخلص الموظفين ديالها، مثلا قطاع التعليم خاصها تخلص الأساتذة، قطاع الأمن مثلا خاصها تخلص الموظفين ديالها، وفي قطاع الصحة كذلك خاص تخلص الأطباء والممرضين. وكثر من هادشي خاصها توفر لهم كاع الإمكانيات اللازمة باش يأدوا المهام تاعهم في أحسن ما يكون، يعني خاص توفر لهم لي ماتيريال مثلا. وعندنا لي ديبونس دانفيستيسمون، نفقات الاستثمار. فاش نقول الاستثمار هو واحد لا شارج او واحد لا ديبونس اللي كنخسروها اليوم في امل نجنيو واحد الربح في المستقبل. ديكزومبل ديال لي زانفيستمون اللي ممكن دير ليطا: الانشاء تاع المطارات، المستشفيات والقناطير، الموانئ وبزاف تاع الحوايج. هادو كاملين هما دي ديبونس دانفيستمون اللي كدير ليطا. كذلك المؤسسات التعليمية. ليطا باش تفينونسي هاد لي ديبونس خاصينها لي غوسيت. نشوفو
لي غوسيت لي عند ليطا ولا لي غوسورس، ونبداو ب لي غوسيت فيسكال. المداخيل الضريبية عندنا لامبو سور لي غوفوني الضريبة على الدخل، لامبو سور لي سوسيتي الضريبة على الشركات، وعندنا لا تاكس سور لا فالور اجوتي الضريبة على القيمة المضافة. هادو بالنسبة لي غوسورس فيسكال. عندنا دوطخ تيب ديال لي غوسورس فيسكال، مي غادي نركزو حنا فقط على هاد لي تخوا لي هما لا باز ديال هاد الموديل كامل. كإشارة بالنسبة لا تاكس سور لا فالور اجوتي كتجمع بجوج تاع الطرق، سواء عن طريق المديرية العامة للضرائب أو عن طريق إدارة الجمارك والضرائب غير المباشرة. هذه كإضافة. ندوزو لي غوسورس نو فيسكال ولا لي غوسيت نو فيسكال، المداخيل غير الضريبية اللي عندنا مجموعة من المؤسسات اللي تابعين ليها. باغ اكزومبل ناخدو الأرباح الآتية من شركات المجمع الشريف للفوسفات، كذلك الموارد الآتية من بنك المغرب، والأرباح الآتية من الشركة الوطنية للنقل والوسائل اللوجستيكية. هادو فقط 3 اكزومبل، مي كاين بزاف تاع لي زيكزومبل. ليطا كتلتجأ لواحد المصدر آخر اللي هو لومبخان، يعني فاش لي غوسورس فيسكال ولا لي غوسورس نون فيسكال متيقدوش يفينونسيو كاع لي ديبونس، ليطا كتلتجأ لومبخان يعني الديون المالية. في هاد لوكا ليطا كتلتجأ للبنك الدولي باش تاخد عندو واحد المونطون باش تفينونسي لي ديبونس. ليطا كتجمع هاد لي غوسورس كاملين ومن بعد كتفينونسي لي ديبونس لي عندها، سوا لي ديبونس دو فونكسيونمون سوا لي ديبونس دانفستيسمون. هكا تكون ليطا قادرة تفينونسي كاع لي ديبونس لي عندها. نشوفو القصة او البداية ديال القصة ديال لي ديبونس و لي غوسيت، يعني فين كنشوفو هاد لي ديبونس وفين كنشوفو هاد لي غوسيت اللي ممكن تجيب ليطا. في كل عام لو غوفرنمون ولا الحكومة كتصدر واحد بروجي دو لوا فينونس، مشروع قانون المالية. هاد المشروع قانون المالية اللي كيدخل للبرلمان وكيتم التصويت عليه. بالنسبة لهاد المشروع ديال القانون المالية تيكون فيه مجموعة من التعديلات على لي زاني بريسيدون، ولا ممكن نلقاو فيه شي حاجة جديدة. مثلا هاد العام هذا زاد واحد الضريبة تاع 45 عام، يعني فوق كتفوت 45 عام في لاج غادي تخلص واحد الضريبة تاع 150 درهم باغ اكزومبل. و كنلقاو فيه مثلا لوغمونطاسيون ديال لي طو، كل عام كنلقاو بلي البريم كيتغير، بزاف تاع الحوايج. هادشي كامل إلا تم المصادقة عليه في البرلمان كيطبق في أرض الواقع. ندوزو la fonction économique. La fiscalité permet à l'État d'intervenir dans la vie économique et sociale dans l'objet de modifier les conditions de vie économique. كذلك la fiscalité كتدخل في المجال الاقتصادي باش تقاد الحياة الاقتصادية ولا الاجتماعية. ناخدو اكزومبل باش نفهمو أكتر. مثلا ليطا كتنقص في لوطو دامبوزيسيون، كتنقص في هاد لوطو هذا باش تشجع الاستثمارات، مثلا سواء يكونوا استثمارات أجنبية ولا استثمارات وطنية، يعني كتشجع الشباب باش يكريو دي سوسيتي. La fonction sociale, la fiscalité est un instrument de redistribution des revenus pour réduire les inégalités sociales. La fiscalité كذلك كتمكن باش تحيد دوك الفوارق الطبقية والاجتماعية داخل المجتمع. إلا خدينا اكزومبل
بالنسبه للاشخاص اللي عندهم واحد الريسورس طالع كيخلصوا واحد لامبو طالع، كل ما كان الريسورس طالع كيخلصوا واحد لامبو اللي هو طالع بزاف. والعكس بالنسبه للاشخاص اللي عندهم واحد الدخل قليل كيخلصوا واحد لامبو قليل، و بارفو ممكن ما يخلصوش الا ما فاتوش واحد البلافون. ندوزو la définition de l'impôt. L'impôt est un prélèvement pécuniaire obligatoire subi par le contribuable, c'est-à-dire les sociétés et les individus, sans contrepartie directe afin d'assurer la couverture des dépenses publiques et de réaliser d'autres objectifs économiques et sociaux. اش كنقصدو بهادشي غادي نشوفو مي اون باراليل غادي نشوفو لي كارactéristiques ديال l'impôt. L'impôt est un prélèvement pécuniaire ou اقتطاع نقدي. L'impôt est un prélèvement obligatoire et définitif ou اقتطاع نقدي وإجباري. L'impôt est prélevé sans contrepartie directe. مي كاين واحد البارتي اللي هي indirect، يعني فاش كتوفر لك ليطا واحد البيئة مزيانة، يعني كتوفر لك الأمن والصحة والشوارع، راه بحال عطاتك واحد السيرفيس كتخلص عليه l'impôt. L'impôt est destiné à couvrir les dépenses publiques, هادشي شفناه في la fonction de la fiscalité, la fonction financière. L'impôt est un instrument d'intervention économique et sociale، كذلك شفناه هادشي في la fonction économique et sociale. Distinction entre l'impôt et les autres prélèvements. نشوفوا هاد les autres prélèvements ونبداو ب la taxe. La taxe est un prélèvement obligatoire payé en contrepartie d'un service direct fourni ou revendu par la collectivité. كما كنشوفوا واحد الاقتطاع إجباري mais en contrepartie. Exemple باش نفهمو أكتر، la taxe de services communaux، الضريبة على الخدمات الجماعية اللي كانت كتسمى قديما الضريبة على النظافة. بالنسبة لهاد الطاكس هادي كيخلصوها سكان الحي، علاش؟ حيت كيستافدو من هاد السيرفيس. فاش الجماعات كيديروا الكونطرا مع شركات النظافة، فاش شركات النظافة كتنقي لك الحي ديالك، هادشي كيعني بلي راه كتعطيك واحد السيرفيس وكنت كتخلص ديك لا طاكس على ود داك السيرفيس. La redevance. La redevance est un prélèvement obligatoire qui est dû par les usagers en contrepartie de l'utilisation d'un service public. Il ne s'impose que l'utilisateur effectif. Ou اقتطاع إجباري mais en contrepartie d'un service public. ناخدو exemple la redevance de l'eau، يعني une fois كتستعمل هاد الماء الصالح للشرب كتخلص عليه واحد لا redevance. إلا ما دخلتيش المكانة ديال الماء ما تخلص والو بطبيعة الحال. La parafiscalité est un prélèvement effectué dans un intérêt économique et social au profit des organismes sociaux. ناخدو exemple ديال la cotisation à la CNSS، مساهمات في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. كما كنعرفوا هاد المساهمات هادو سواء في لا CNSS ولا في السيمير في كاع الصناديق هادو، الغرض منهم هو فاش الشخص يتقاعد مثلا يكون عنده واحد العيش كريم، يعني تجي واحد لا غوطخيت اللي غادي تمكن ليه يسير حياته بها. Classification de l'impôt. نبداو ب classification économique. C'est une classification d'après l'assiette de l'impôt, c'est-à-dire sur quoi porte l'impôt. نبداو ب l'impôt sur le revenu. L'imposition au moment où le revenu est perçu au produit. L'exemple de l'IR et l'IS. اش كنقصدو بهادشي؟ يعني l'impôt كتخلصو une fois كتغياليزي واحد الغوفوني ولا واحد البرودوي. لي برودوي موان لي شارج كيعطيونا الريزولطا، وهاد الريزولطا هذا الا كان بينيفيس دونك خاص تعطي واحد لا بارتي ليطا سو فورم امبو. L'impôt sur les dépenses. L'imposition est au moment où le revenu
et dépenser ou consommer. L'exemple ديال TVA يعني كنخلصوا الضريبة une fois كنخلصوا هاد لا شارج. l'exemple ديال TVA مثلا الا مشينا خلصنا الفاكتورة تاع الضو راه كنخلصوا الفاكتورة مونطون اور طاكس اون بليس كنخلصوا واحد لا طاكس. يعني هنا ماشي حتى درنا الغوفوني عاد خلصنا لامبو، مي هنا خلصنا السيرفيس وخلصنا معاه لا TVA. ليكزومبل ديال مثلا الفاكتورة ديال لو ديال الانترنت بزاف د الحوايج. يعني اون فوا كتخسر واحد لا شارج اون باراليل كتخسر معاه واحد المونطون ديال TVA ديال لامبو. Classification administrative. C'est une classification d'après le recouvrement de l'impôt, c'est-à-dire comment payer l'impôt. نشوفوا l'impôt direct, il existe une relation directe entre le contribuable, c'est-à-dire le redevable, personne qui doit payer l'impôt, et le trésor public. L'exemple de l'IS et l'IR. La société فاش كتغياليزي واحد الغوفوني كتمشي ديريكت وكتخلص هاد لامبو التريزور بوبليك. يعني ما كاينش لانترميديير، الا خدينا هاد السيد هو لو رودوفابل غياليزي واحد الغوفوني كيخلص واحد لامبو ديريكت للتريزور بوبليك، يعني كيخرج من الجيب ديالو وكيطير للتريزور بوبليك، ما كاينش لانترميديير. L'impôt indirect, il existe un tiers collecteur qui intervient pour encaisser l'impôt et le reverser au trésor public. Exemple ديال لا TVA. بالنسبة لهاد السيد غادي يخلص واحد لامبو للتريزور بوبليك، مي غادي يخلصو انديريكت، يعني غادي يخلص هاد لا سوسيتي اللي هي في هاد الحالة لانترميديير، من بعد هاد لا سوسيتي غادي تصيفط داك لامبو للتريزور بوبليك. إلا شفنا كاين الفرق بين هاد لي دو. دونك سولون كلاسيفيكاسيون ادمنستراتيف عندنا كنقولو سواء عندنا امبو ديريكت ولا امبو انديريكت. La technique fiscale. Le processus de l'étude de l'impôt repose sur une démarche qui porte sur أول حاجة كنشوفوها le champ d'application. اش كنقصدو بالشون d'application؟ Trois éléments permettant de déterminer l'impôt. Personne imposable, l'opération imposable, la territorialité de l'opération. في أي exercice غادي نطبقو هاد لا تكنيك فيسكال، سواء في اليير سواء في الياس سواء في TVA سواء في مثلا في لا فيسكاليتي لوكال بالنسبة للطاكس دابيتاسيون، أي حاجة خاصنا نطبقو ليها هاد لا تكنيك فيسكال. أول حاجة كنشوفوها هو لو شون دابليكاسيون، يعني شكون اللي داخل في النطاق ديال هاد لامبو هذا. مثلا الياس شكون هما لي سوسيتي اللي كيخلصوا الياس، شكون هما لي سوسيتي اللي ما كيخلصوش الياس. ناخذ اكزومبل، عندنا هاد لا سوسيتي انونيم. فاش نقولوا سوسيتي انونيم بطبيعه الحال داخله في لي سوسيتي دي كابيتو. لي بينيفيس رياليزي باغ لي سوسيتي دي كابيتو داخل في الشون دابليكاسيون ديال الياس. Le bénéfice réalisé par les sociétés des capitaux au Maroc est le champ d'application de l'IS. يعني فاش كنلقاو واحد لا سوسيتي دي كابيتو ما كتخلص ليار كتخلص ليس. فاش نقولوا لو بيرسون امبوزابل، انا بيرسون امبوزابل اوبليغاتوار اكزونيري و اكسكلو. اوبليغاتوار نشوفوا اكزونيري ونشوفوا الفرق بين اكزونيري و اكسكلو. اكزونيري هي منفيه من ليس، مي اون فوا كتفوت واحد البلافون ولا كتخترق واحد الشرط كتولي اوبليجي تخلص لياس. الا خدينا ليكزومبل ديال مثلا لي سوسيتي اغريكول هما منفيين من لياس. مثلا كنلقاو لا سوسيتي اغريكول اس ا هي سوسيتي اغريكول انونيم، مي كتكون منفيه من لياس امتى؟ الا ما فاتش 5 مليون درهم في شي دافير. يعني اون فوا كتفوت 5 مليون في الشيف دافير كتولي ديك الساعه اوبليجي تخلص لياس على داك البينيفيس، والبينيفيس هو الشيف دافير ناقص لي ديبونس. ليكزومبل اخر ديال لي سوسيتي اللي كيديروا اكسبورطاسيون هما منفيين من لياس بوندون 5 ans. يعني كنلقى مثلا واحد لا سوسيتي اس ا كدير ليكسبورطاسيون هي منفيه من لياس
ابتداء من العام الاول اللي كدير فيه ليكسبورطاسيون، مي ابري غتولي تخلص لياس. فاش نقولو اكسكلي هي كتكون خارج نطاق تاع لياس، يعني ما كنخلصوش عليها لياس، مي كنخلصوا عليها واحد الضريبه واحده اخرى. اكسكلي من لياس مي راه هي كتخلص عليها واحد الضريبه واحده اخرى. بحالاش؟ بحال اونتربريز انديفيديوال وهما كيخلصوا لياغ، هما راه اكسكلي من لياس مي راه كيخلصوا لياغ، ماشي كنقصدو باكسكلي اكزونيري. دون هذا هو شنو لابليكاسيون. بالنسبه للوبيراسيون امبوزابل، مثلا لو شو دافير لوكال هو برودوي امبوزابل، شو دافير ا ليكسبورطاسيون هو برودوي نو امبوزابل بطبيعه الحال الا ما فاتش 5 ans. لا تيريتورياليتي دو لوبيراسيون كل امبو غادي نشوفو اش كنقصدو بهادشي كامل. لاسيت دو لامبو تاني ايطاب في لا تكنيك فيسكال. اش كنقصدو بلاسيت دو لامبو؟ لاسيت دو لامبو désigne la somme retenue pour déterminer la base de calcul d'un impôt ou d'une taxe. ناخدو اكزومبل كيف العاده، نفس لا سوسيتي اللي هي لا سوسيتي انونيم، قلنا كتغيريزي واحد البينيفيس، وهاد البينيفيس هذا خاصو يتحسب عليه لامبو. مي واش هاد المونطون تاع البينيفيس هو اللي كناخدو بعين الاعتبار؟ يعني واش هو لاسيت؟ ما تيكونش هو لاسيت. دونك كناخدو هاد البينيفيس من سي بي سي، يعني كنديرو برودوي مون لي شارج، مي هاد لي برودوي مون لي شارج خاصنا نديرو لهم واحد لاناليز فيسكال. يعني في لي برودوي عندنا دي برودوي نو امبوزابل اللي ما خاصناش نحسبو عليهم لامبو، عندنا لي برودوي امبوزابل اللي خاصنا نحسبو عليهم لامبو، عندنا دي شارج ديدكتيبل وعندنا دي شارج نون ديدكتيبل. هادشي كامل نشوفوه في لياس، حنا غير اكزومبل في الانتروداكسيون. من بعد بالنسبه لي برودوي نو امبوزابل ندير لهم ديدوير، و لي شارج نون ديدكتيبل ندير لهم ريانتيغراسيون. في هاد الحاله لاسيت دو لامبو كتساوي ريزولطا فيسكال، والريزولطا فيسكال نيت بالضبط اللي هو ريزولطا كونطابل اللي كاين في السي بي سي زائد ريانتيغراسيون ناقص ليدكسيون ناقص لو روبور ديفيسيتير. هاد لا فورمول الا ما فهمتيهاش دابا غتبان لك ساهله من بعد في الشابيتر ديال لياس. دونك لاسيت في هاد الحاله هو الريزولطا فيسكال ماشي داك البينيفيس، حيت ممكن داك البينيفيس نلقاو باللي الكونطابل زاد في لي شارج ولا ما دخلش دي برودوي، داكشي اللي عطا واحد البينيفيس صغير، ومن غالبا فاش يكون عندنا البينيفيس صغير غادي يكون لامبو صغير. حنا كنجيو كنفيريفيو مع كاع لي كونط. liquidation de l'impôt. Troisième étape. Si le calcul de la somme due par le contribuable sur la base de l'assiette. يعني هو المونطون بالضبط ديال لامبو اللي غادي يخلص داك السيد. ناخدو ديما ليكزومبل اللي عندنا سوسيتي انونيم. دونك عندنا لاسيت هو ريزولطا فيسكال، كناخدو هاد الريزولطا فيسكال و كنابليكيو عليه الباريم. الحاله في هاد الحاله كنعرفو بالضبط لامبو اللي غادي نخلصو. لي اس دي هو ريزولطا فيسكال فوا لو طو ناقص السوم اديدوير. هادشي فقط بالنسبه للياس، خدينا اكزومبل تاع لياس. بالنسبه لتي فيا كناخدو المونطون اور تاكس فوا لو طو، هداك هو لامبو خصنا نفيرسيو ليطا. هادشي غادي نشوفوه بالديتاي في كل امبو وفي كل شابيتر. من بعد فاش عرفنا بالضبط لامبو اللي غادي نخلصو ليطا، غتجي الكاتريام ايطاب اللي هي لو ريكوفرمون دو لامبو. كيفاش غادي نخلصو داك لامبو للتريزور بوبليك. Le recouvrement de l'impôt est l'ensemble des techniques et démarches qui ont pour objectif le paiement de l'impôt. On a trois techniques. Les huma, أولهم paiement par voie d'oral. Par voie d'oral, le contribuable كيتسنى يجي واحد لافي من عند l'administration fiscale وكيمشي يخلص داك لامبو. تاني تكنيك paiement spontané. لو كونتريبيابل كيبريباري الديكلاراسيون ديالو وكيمشي كيخلص لامبو، ما كيتسناش تجيه شي ميساج من عند لادمينستراسيون. وعندنا لا تكنيك ديال لا روتوني على سورس. لا روتوني على سورس اش كنقصدو بها؟ لو كونتريبيابل دون لوتوريزاسيون ا سون امبلويور او ا سا بانك دو بريليفي لو مونطون دو لامبو au moment du paiement.
ليكزومبل ديال ليير سالاريال، الضريبة اللي كتقتطع الموظفين من الصالير، de la TPA, la taxe sur les produits des actions, et de la TPPRF, la taxe sur les produits de placement à revenu fixe. اش نخرجو بلا غوتوني على السورس بالضبط؟ ناخدو واحد الغرافيك اللي غيبسط لينا هاد لا ديفينيسيون. عندنا لونتربريز وعندنا ليطا، بيناتهم كاينه بي ام سي او بنك. لونتربريز بلوكات واحد المونطون في بي ام سي او بنك، في هاد الحاله بي ام سي او بنك ابقات فيرسي لونتربريز لي زانتيغي، وهاد لي زانتيغي خاص لونتربريز نورمالمون تاخدهم، مي خاصها تفيرسي واحد لابارتي سو فورم امبو ليطا. في هاد الحاله كيفاش كتتم هاد لا غوتوني على السورس؟ بي ام سي او بنك كتحسب لي زانتيغي بروت اللي كيساوي لانتيغي نيت زائد لا تاكس. لانتيغي نيت كتصيفطو بي ام سي او بنك لونتربريز، و بي ام سي او بنك كتصيفط لا تاكس ليطا، يعني لامبو تقتطع من المصدر. يعني في الحاله ماشي لونتربريز هي اللي خرجت لامبو ليطا، مي راه بي ام سي او بنك هي تكلفات وخلصات لامبو ليطا. نورمالمون خاص لونتربريز تشد داك لانتيغي و تفيرسي ليطا لامبو، مي في الحاله بي ام سي او بنك تكلفات. كذلك بالنسبه مثلا لي سوسيتي، فاش كتعطي الموظف واحد الصالير، قبل ما كيجد داك الموظف الصالير كتقتطع منه لونتربريز واحد المونطون ديال لامبو كتفيرسي ليطا. دونك هادي هي لا تكنيك فيسكال. اول حاجه شون دابليكاسيون، من بعد لاسيت، من بعد ليكيداسيون، من بعد لو ريكوفرومون. وهذا الشيء غادي نشوفوه في كل شابيتر، يعني في كل اكزيرسيس ضروري ندوزو من هاد لي 4 ايطاب، وبالضبط كندوزو من 3 ايطاب، حيت لا شون دابليكاسيون غالبا كيعطونا من الاول لا سوسيتي اش من امبو غادي نطبقو عليها. بهذا الشكل غادي نكونو وصلنا لافان ديال الفيديو اللي كيتعلق بالبروميير شابيتر انترودكتيف. نيكست شابيتر غادي يكون على لا تاكس سور لا فالور اجوتي، الضريبة على القيمة المضافة، اللي غادي نشوف فيها مجموعة من العناصر: le mécanisme de la TVA, la définition de la TVA, champ d'application, règles d'assiette, la liquidation et le recouvrement de l'impôt, la régularisation de la TVA non apparent ou les exercices. تقريبا 5 exercices. هاد الشابيتر غادي نقسمو على تقريبا 3 فيديو فقط. ما تنساش تابونا و تبارطاجي هذا المحتوى مع اي شخص ممكن يستفد منه.